تخوف فيا زعما تقول لي راني طلقت ولا. انا حبابي من بكري عارفيني باللي artiste وخدام على روحي. اطلقني دروك. راني طايقك، اقسم بالله. انا كنت شباب العربي نحشم روحي ولا. Bon خوتي طلقني سيدي احمد، خليني نرولي. Bon السلام عليكم الاحباب والمتتبعين، صفحة اتت اواني ملابس نسود الغرب العناية، toujours مع اخوكم ابراهيم العالميه، وان شاء الله غادي تتحقق العالميه، غادي تتحقق. لخاطرش علاش راني بلاقي الدعم عند خوتي غاي. كاينه حاجة انا راني مخسر في حاجة نستعرف، التليفون راني مبلع، الله غالب خوتي. الناس اللي تجي عندي الحانوت يقول لي خويا حسن عاونك، كي تجي عندي الحانوت غادي تقول لي حسن عاونك. Bon بالك غدا ولا غدا من الغد غادي نديرو افتتاح تاع محل تاعنا الزوج تاع الاثاث، قولوا لي بالبركة عليك، العقبة ان شاء الله سيدي احمد خويا وكاع الخدامين اللي معايا ان شاء الله ثاني هما يترقعوا حتى هما يخدموا بصحاتهم والقلب الصافي. حنا ما نحسدوا ما والو، حنا نحوسوا نخدموا الخبزة اللي عطاها لنا الله نوكلوا بها والدينا وولادنا، تاليتها واش هي شبره ونص. Bon جبنا لكم طاولات salle à manger من هنايا، وجبنا لكم طابله تاع الكراسة منا. غادي نبديو لكم ب salle à manger. Salle à manger خاوتي راهي كاينه les modèles بزاف جدد اللي ما دايرينش في الصوب، سموها كي تجي عندنا سوق الغرب عنده الجديد. والسومه واش هي السومه؟ شعار تحت ارض، السومه من كانت ارض ضرب تحت الارض. ارواح بسم الله. عندنا ذا الكرسي، عندنا ذا الطاولة فيها ست كراسة، طاولة غنية عن التعريف، هذه دايرة في السوق، ماشي غير نقول لكم اللي عندي انا ولا، بصح راهي قليله سوا نوصل للغرب اللي عندها السلعة وال quantité. Bon الكرسي تاعها ها هو كرسي شباب renforcé في الظهر، المهم كاع الكرسي اللي راني جايباه شباب. Bon هذه خاوتي فيها ست كراسة وطاوله، شفتوها زوج بولات من تحت، هذه كذا قداها السومه خاوتي، ماشي 4 ملايين ماشي 3 ملايين و800، 3 ملايين و400. سمعتها شنو هي؟ 3 ملايين و400. ما تنخلعش كاميرامان، انا كي نبدي نحمى نبدي ندير بزاف صوالح، راك فاهم؟ اما انا غير ما تخربوش فيا اصحاب القلوب الضعيفة، والله انا ما نطلع حساب حتى تاع واحد، نحوس نخدم نتكل على ربي ونتهلا في والديا pas plus. في المرة تاعي قاتش علاش عطاوها رجال ونكملوها رجال ان شاء الله. راه مع راجل عندك طاولة هنا فرشه تاع ال multiplié، وعندك فرشه تاع ال multiplié يا بابا. هذه طاولة ما كانش والسومه شحال، حنا ماشي كي نشوفوا حاجة ما كانش هي صاي نبديو نغليو. هذه ست كراسة وطاوله 3 ملايين و800. ارواح مرحبا. عندك هذه كبيرة عليها، هذه فيها متر 95 والاخرى فيها متر و80. الكرسي ها هو déjà غادي الكرسي راه شوية قليل خاوتي، الناس راني موجدين 100 حبه، 50 راها واجدة بالكرسي و50 ما راهش واجدة بالكرسي. واش هو ال dossier تاعها واجد، اللي جا دا بالكرسي تبارك الله، اللي جا وبغى يخلص الطاولة ويدي الطاولة والكرسي حتى نعيطوا له، هذيك حاجة. Bon هذه دارت 4 ملايين و200 فيها متر و95 قلنا. روحوا لكم نوريكم هذا الموديل. صور لي خويا سيدي احمد من تحت، باغي يشوفوا لي السلعة، شوفوا لي السلعة خاوتي. اصبر سيدي احمد، صور السلعة يا ضرب دايرة في السوق. نجيب لكم غير الجديد والسومه شحال؟ 5 ملايين و200، 5 ملايين و500، 4 ملايين و500. بالصرف نخدموا الخطرة اللي فاتت، بالصرف نخدموا مع خاوتنا. Bon كاين هذا الموديل، هذه هنايا بالحديد وهذه هنايا باللوح، toujours renforcée من تحت. هذه في ال noir، هذه مايلة لل noir، هذه toujours خاوتي 4 ملايين و500، حاجة شابه والسومه ارض ولا تحت الارض قلنا. عندنا هذا الموديل، موديل شوفوا كي داير خاوتي، toujours renforcé. هذه خاوتي toujours 4 مليون 500. عندنا ذا الموديل، صورهم من تحت، راه كل موديل ما يتشابه لخو خاوتي. راه عندنا 32 موديل، سما غادي نوري لكم 32 طابله ان شاء الله اذا كتب ربي. كملوا الفيديو برك، راه عندنا 32 موديل، يعني غادي نوري لكم 32 طاولة. عندك هذا الموديل شابه شابه بالبزاف، هذه 3 ملايين و800 بربع كراسة خاوتي، وهذه اللي تشبه لها دارت 2 ملايين و400 بربع كراسة، 2 ملايين و400 بربع كراسة. اللي بغى يدي الكرسي مور رمضان نزيدوه، اللي بغى يزيد الكرسي مور رمضان ان شاء الله نزيدو لكم الكرسي. نمشي لكم salle à manger. Salle à manger راه كاين هذا المدوره خاوتي بالكواروش، حاجة محيه مفينيه مكلاسيه كاع وكاع. هذا تاع صاحبي خوتي ولا قلت له باش ما ننساش، قلت لك dédicace. ها مول البريطه والله ما ننساك. واش هو اتهلا فيا في السلعة، مول الجيليه ابو بكر صاحبي، ال cadeau تاعك ديما هنا، الريحة تاع البليده صاحبي وتاع الرجله. ها طاولة كي داير، وتحية الرجالة كاع 48 ولاية contre على الحساده. ها الكرسي تاعها هذه خاوتي ست كراسة دارت 2 ملايين و400، وطاوله وربعه كراسة دارت. 1,900,000. نروح لكم هذا ال modèle bien fini خاوتي تاني بالبرج premier بال 51، حاجة شابه فيها ست كراسة وطاوله. راه عندنا 32 موديل، كملوا الفيديو. هذه خاوتي دارت 2,600,000، فيها متر وستين، فيها ست كراسة وطاوله، دارت 2,600,000. عندنا هذا الموديل، شوف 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 ال promotion المهبول، اسمعني غاية اش غادي نقوله. فيها ست كراسة، فيها طاوله روحها، شوف حبيبي كي دايرة، اذا قديت ترفدها الهضرة باطل، اذا كي تقد ترفدها الهضرة باطل. طاولة وست كراسة بشحال في ميسكم، بشحال طاولة وست كراسة، بشحال طاولة وست كراسة دارت 1,800,000، وطابله هذه وست كراسة دارت 2 ملايين. هذه 1,800,000 وهذه 2 ملايين. شوف هذه قولوا لي اذا كاينه في السوق كريم. اروح شو سيدي عند الكاميرا يجي يهز السلعة. هذه 2 ملايين ست كراسة، وهذه 1,800,000 ست كراسة. عندنا هذا الموديل قهوي، هذا بقاو لنا منها ثلاث حبات خاوتي. هذه دارت 25، ست كراسة وطاوله، 2,500,000. عندنا هذا الموديل تاع انا راني عارف دخلوا منها، بصح اسمع السومه، انا عارف اللي دخلوا منها، انا عارف اللي دخلتوا منها، بصح ما تقدوش ديروا لها هذه السومه. عندك طاولة واربع كراسة 1,900,000، وطابله وست كراسة 2,400,000. مليحة. Bon بدلوهم منه. عندك الموديل وسيلة هذا والاخر ماشي كيف كيف، الاخر فيه amortisseur كما نقولوا، هذه ولا كما هذه ست كراسة هذايا دارت 2 ملايين، ست كراسة وطابله 2 ملايين. عندنا هذا الموديل ست كراسة وطابله دارت 2 ملايين. هذه الكرسي تاعها يجي ديك الموراها. كمل الفيديو. Bon وين نمشيوهم؟ نجيوهم من لهنا، فيها ست كراسة وطابله. شوف الطابله، شوف شوف شوف، حنا ما نطلبوش الغالي كي نشوفوا رمضان جا نبقاو نديرو السبه ونزيدو كما زاد ولا في الزيد او نزيدو. حنا اللي من بكري نقنعو بالقليل، بغا رمضان ولا شهر اي واحد اخر، هي ايه رمضان شهر مبارك وكاع، بصح ما نضربوش في الجيب. قال ودي رمضان تتمشى الطابله يا نبداو نزيدو فيها. سومتها كما بكري كما دروك، طاولة ست كراسة 1,800,000. مرحبا بالجميع، نذكركم بالمحل في اخر الفيديو. عندك هذه طاولة ست كراسة 1,700,000، اربع كراسة، طاولة اربع كراسة 1,700,000. عندك ال pliante، هذه pliante يا خوتي على السومه، بصح روح نديرو لها على الاخر. روح طاولة وربع كراسة، روح نتهلا فيكم، روح روح هما 2,100,000، 1,900,000. طاولة وربع كراسة 1,900,000، طاولة وست كراسة 2,400,000. صاي pliante فيها هنايا قجوره وفيها مريكا تاع الباب تاع الاخر، هذه درناها تاع ال dessert. نديرو هذه خوتي دارت 1,400,000، دارت 1,400,000. شو كي دايرة la finition طاولة خوتي، شو والله بي كي داير. قولوا لي est-ce que طاولة occasion تروح تشريها ما تشريهاش بربع كراسة وطاوله راه 1,400,000. قولوا لي اذا كاين عندنا السوق الغرب، كاين هذا الموديل في السما. هذا شحال؟ هذا في ميسكم شحال؟ طاولة وربع كراسة 1,300,000. وري لهم هذا الموديل، هذا طاولة وربع كراسة 1,500,000. Bon راه كاين من 1,400,000 وطلع. كاين هذا الموديل شوية première خاوتي كما الطاولة كاع الاولى اللي وريناها لكم 1850، 1,850,000. Bon المحل تاعنا متواجد بولاية تلمسان، بلديه حنايا، منطقة المستقبل. ما راناش نرفدو في التليفون كي تسمحونا. شوف كي تدخل لحنايا، ماشي لحنايا ال centre-ville، المستقبل، كي تفوت المستقبل تلفت لك بالعين التليفون، هي سقسي على ابراهيم مول ال meuble اللي بعتك عندي، تقبض طفله صغير، راجل كبير، عجوزه كبيرة، امراة، تتلف لك ابراهيم الوصول الغربي بعتوك لعندي. باغي ما تسقسيش، سقسي يا سيدي غير على قهوة فراجي، كاع سقسيتو ما عرفش يوريولك، سقسي على قهوة فراجي. كي تلحق قهوة فراجي تبقى في الدرب تاعها هكا واحد الدرب، كي تشوف هذاك الدرب تخرج في حانوت étage. انا حال فيه درب خاوتي مبلع وحدي، ما عندي لا حانوت، ما عندي غير جواري، رانا شوية ندونجيون في station وكاع. ان شاء الله تتفاهمونا، بقاو تقريو لنا الفوق عند الثانوية ولكم تقريو، ومرحبا بكم. المحل متواجد، محل مفتوح من 8 تاع الصباح ل 7:30 العشية. والناس اللي بعد اكتيفينا خاوتي تعرفوا فيها retard، اذا درت عليك ال retard شوية واذا السلام عليكم. هيا.